أنا ضيفة وياك بالبرنامج. اهلا وسهلا قلبي. من هي؟ شنو اسمها؟ لوليتا. شنو اسمك؟ لوليتا. حبيبتي اهلا وسهلا. هلا. شاعرة. حبيبتي اهلا. شاعرة؟ ها حلو. بس أريد أسأل سؤال، أنا طالعة حلوة؟ تخبلين. والله؟ والله كلش حلوة. هذا طبيعي شعرك؟ اي لا بس ضايفة هذا ال extension. بلا مكياج هم هيك حلوة؟ اكيد بس مو هيك، اكيد المكياج له دور مهم يعني. ليش المشاهدين دائما يحجون عليك وهاي؟ يحجون علي؟ اي. ما ادري يعني، ما ادري، خلي يحجون، المهم اني عندي ثقة بروحي وخلاص. بس اريدك تدعميني قدام ياسر. اكيد طبعا. لان انا حاسه كلش ضايج مني. ليش؟ ما ادري. اسمع الشعر، okay، الطريقة اللي تلقين بيها شنو؟ بس استفزيتوني شوية وعادي. شنو استفزيناك؟ عادي عادي. لا ترى مو يمك الموضوع يعني شنو صدقيني. استفزيناك؟ ما اعرف. لا بالعكس، نتمنى لك يعني كل الموافقية. ليش ايش تحكي؟ تجيكم وحدة ما معروفة وهاي هيك تعاملوها، يعني ما يصير ترى. شنو عاملناك؟ انا دا اقدمك، دا اقول لك تفضلي خليني اسمع منك شيء وها هي بس. okay. يلا نسمع لا الشعر. لا لا انا اسفة. okay حبيبتي عادي. شنو اللي يسوى حتى يكتلك التفكير؟ تعال بحضني ونام وسولف همومك، واسوي الدنيا صمتة حتى انت تنام، وسكت قلبي خاف يقلقك بنومك، واذا حسباتك انت النجوم والله وعلي لصير نجومك، ورقة بيضة وشكلك كاسر عيون الليل، تتباهى بجمالك لك والله مالومك، يطير الوقت وبالغبشة عند الناس، وانا عندي الصبح نشوفن عيونك. الله حلو. حبيتيها؟ حبيت الشعر. وطريقتها حلوة؟ حلو حلو، لا حلو الالقاء والشعر حلو. حلو. انا حقيقة ما دا اشوف انه انت يعني sorry، بس احنا حنحكي على موضوع ال social media والناس اللي تدخل على ال social media واعمارهم ووضعيتهم. ما اعتقد انه انت ماخذه هذا الحجم الكبير كلش من الملايين، 111 مليون. ميسي ما عنده هالقد 111 مليون، مو كريستيانو ما عنده 111. اكو مبالغه كلش كبيرة مقابل اللي تقدميه انت. حلو حلو يعني صوتك sorry، يعني sorry انه اكو out بصوتك، okay؟ حتى طريقتك يعني ما تاخذ هذا الحجم، يعني اكو شاعرات قبلك مهمات وحلوات. طبعا طبعا. مو طبعا. تحياتنا لها شاعرات أكيد. اخذوا ما ماخذين هذا الصدى اللي انت ما اخذته. يعني برايك ليش انت ماخذه هيك صدى يعني؟ شو اسوي لهم يعني؟ اقول لهم رجعوا اللايكات؟ لا لا مو هالطريقة، يعني اقصد مو انه رجعوا اللايكات، بس انت ليش ماخذه برايك شنو خالك ماخذه هذا الصدى؟ ما اعرف. حبوني. ما اعرف. حبوك؟ حبوني اكيد. okay. تدرين شنو؟ انا ما حبيت حقيقة، يعني sorry، يعني انه اني لا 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 ما يخالف، لا موهبة شابه وطاقة حلوة لازم نشجعها ياسر، بالعكس لا والله حلو شعرها عجبني، بس الاغنية يعني شوية عندها مشكلة شغلات. اي اكو مرور الايام اكيد راح تتطور. مو غير اني ما حافظتها يعني شلون؟ زين سمعينا غير اغنية؟ غير اغنية يعني مثلا شو اسمه؟ اي شيء حافظته انت؟ اغاني من القديم طول. اكيد طبعا، اي اغنية انت شنو على بالك؟ سهلة عندك يا حبيبي من تجافي. wow. يعني انت مقتنعة حقيقة يعني انت مقتنعة ما ادري sorry يعني. okay انت يعني غير تخلوني اكمل، قمتوا تضحكون قبل لا اكمل. لا بس لا يا لا بس اكو يعني صوتك بي out sorry، يعني صوتك يعني صوتك بي نشاز. لا لا يقول هيك، لا ودعتي. لا يعني اكو يعني حتى بس وقف الكاميرات حبيبي وقفها. لا يعني صدق انت مسوي هاي الضجة يعني على هذا صوتك، يعني صدق؟ يعني انت صدق؟ يجوز الاجانب يعني يسمعوا بغير طريقه، يعني يعجبهم، ويجوز انتم ما يعجبكم. احنا بالعراق بدنا نحكي على جمهور العراق. بس اي جمهور العراق والله ما عندي هواي من يومهم، بس كله من برا يعني. يعني مين من برا يعني؟ مين؟ يعني مين من افغانستان مين يجوك؟ يعني كلها دباوا على الصفحات مالتهم كلهم دازين لي. اجانب يفتهمون تحكين شعر؟ ما اعرف هم. انا قصدها من خارج العراق. يعني اذا انت يعني جايين على شكلك، اذا معناته مو على يعني جايين على انه الطريقة اللي تحكين بيها على شكلك، لانه يا اجانب وهيك. ايه انا اشوف تقييمهم لي افضل. ما اعتقد يهتمون بشكلي. لا، انا اشوف يعني اجانب وما ادري شنو مهتمين بشكلك. انه كموهبه قصدها، يعني يجوز بالشعر عجبتيهم. يعني ماكو، يعني كله كلش. انت يعني ليه ضايج؟ لا، تقولي ليش ضايج، لا تحكيها بهالطريقه. لا لا لا، ما صار شيء. لا، اذا عادي. تحكيها بطريقة ضايج ما اريد أحكي، okay؟ لا، ياسر، تحكيها. ياسر. عم نرجع نصور. ما يخالف. لا داليا، مو يعني خلي يصير محور الحكي حلو، يعني ما تقولي للمقدم انت ليش ضايج. يعني اثنيناتكم ضحكتوا علي، okay، عبرتها. دا احس نفسي يعني جايبيني هنا دا تضحكون علي يعني. لا، لا، هاي بالعكس. اي واحد تجيبوه هيك تسوون لا، بيه إحنا لو ما بس نضحك عليك. اني. هو عدلي اسلوبك. بس اني لان دا اني محترمه واسلوبي عدل. ومو انت تعلمني. لا، انا اعلمك، انا اكبر منك واقدم من عندك. اكبر مني، احترمني. زين. احترمني، اني بنيه، احترمني. okay سافا، احنا بهالطريقة ما نقدر نكمل. ما اعرف. قاعدين، انت قاعدة يم نجمه، قاعدة يم نجمه. على عيني وعلى راسي. وقاعدة انا يم ما نجم. سئت لها، انا ما سئت لها ولا يجوز هي معروفة على التلفزيون النجمة، بس ما معروفة أكثر من يمي على التواصل الاجتماعي. لا، لا تقارني نفسك فيها. لا، ما دا أقول هيك. كلامك صح. ما دا لا يعني تقارني نفسك أنا ما فيها. يعني دا هي نجمه اكثر منك، يعني لا تقارنين يعني. ما دا أجيب من عندي، أنا دا أقول دا أشوفه. صحيح، صح كلامك اكيد. ما يصير. ما ما يخالف. يصير. ياسر، خلي يعني هي صراحة. يعني فرق مني بيني وبينها 3 سنين ترى. لا لا، ما مو ادري، ما فشي. حبيت الموضوع. لا ياسر. هو خاطري باوع. اني. لا، ما باوع. تعرف. بس افتهمني، وهي بنية وأنا بنية، يعني شنو الموضوع؟ نعم، اي مو مستفزه، يعني ما لا لا، لا تطلع، لا. لا، مستفزة كلش السالفه. لا ياسر، لا تطلع، ترى اني ضجت. يلا تفضلي، طلعي برا، تفضلي. لا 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 لا، بداعتي ياسر. قاعد يم ياسر. نجمه مهمة وانت جايه. تعي حبيبتي، قعدي، تعي. okay. رجعي رجعي. شبيك؟ قعدي. انت شبيك؟ لا، عيب عيب هذا الاسلوب، قعدي قعدي. لا قعدي. تعلين خاطري. صوتك. انا اعرف العيب، بس انت ما تعرف العيب ولا تحترم ولا المخرج مالتك يحترم. هسه ايش قد عيب، لا لا تحكين هيك عن المخرج سيد كلهم العمل، ما عيب. يحترمون، لا عيب. يحترمون. تفضلي تفضلي، قعدي تفضلي، قعدي تفضلي. okay. قعدي. ها. احنا محترمين كان اياها. دروح يا معود، روح. لا تحكين هيك. روح. لا تحكين بهالطريقة. محترميني. واحنا bye. انتم ما محترميني، انا ما راح احترمكم ولا لا واحد تحكين راح هيك. احترم. عيب عليك. دستوا بي. ما احترمتك البنيه. ما لا، عيب، لا تحكي بس عليها. اسمعيني حبيبتي، ليش ما انت تقعدي؟ هم ما احترمتيني ترى، على فكرة ما احترمتيني ابد، ما احترمتيني. يعني انت دلو نجمه، يعني هيك تسوين بالعالم؟ هيك تضحكين؟ لا، عيب. بس لا تقول عليها مو محترمه، عيب عليك. ما احترمتوني، شلون راح اقول محترمين عليكم؟ يلا تفضلي، طلعي برا، يلا. يعني شو تسوي؟ تضربني مثلا؟ اترجاك تضربني؟ عزيزي. يلا بس تفضلي، طلعي اسمعيني. برا. بس اسمعيني حبيبتي. تفضلي، شنو طلعي برا. اسمها هي؟ لالي. لوليتا. لوليتا حبيبتي، اقعدي لخاطري، خلينا يلا. نصور الحلقة بكل هدوء، اعتذري من ما ياسر. ما اصورها، مستحيل اصورها. قاعد كلها محترمه، شملتينا كلنا ما تحترمينا، تفضلي طلعي برا. اي، ما احترمكم. عيب. يعني هذا والولد. سبب دافع عليك إيه وتقولي صاير؟ تحترميني؟ ما احترمكم، ما احترمكم، ساتر هي. يلا تفضل. يلا تفضلي عزيزتي، برا. احترمي نفسك، شنو الحكي هذا؟ اي، ما احترمتوني، انت همين ما احترمتيني. ايش؟ اول ما جيتي تضحكين علي، يعني شنو انت احسن من يمي؟ كلك 93 ترى على فكرة. شكرا. يلا. شكرا. ها، اي هاي اللي عندك طبعا. يا شو اسوي لك؟ يلا تفضلي تفضلي تفضلي، طلعي برا. يعني شو اسوي لكم؟ هذا جايبين داليا دلو. احترمي نفسك. والله جايبين. زين لو لا، احترمي نفسك، احترمي باع نفسك. على نفسك. احترمي نفسك. باع علي وباع على نفسك. وانت باع علي وباع على نفسك، انت مالك شغل، باع علي وباع على شنو انت نفسك. دا قيم يعني روحي بيك ماما؟ سوي لي شيء بخير. مستحيل. شوية جايبين. الله، خربتي الموضوع كله، ها عين سار. شنو الموضوع هي ياسر؟ بدت تنو ضحكتي عليها، انا قلت بدت تنرفزت، نو ضحكتي عليها داليا. هسه شو الموضوع عنده براسي؟ لا، مو انت ضحكتي عليها يا داليا. واذا ضحكت انت؟ يعني انت هم ضحكت ياسر. مو انت بعد داليا، انت كبرتي طلعت؟ راسها، اي كبرتي راسها كلش، دافعتي عليها، وانت دا تشوفين دا احكي بموضوع انا صديقك داليا، انت كبرتي راسها كلش وهيك ما شنو، بعدين ضحكتي عليها، ما فهمت هسه انا تطبقين وياها ما تطبقين وياها، ما فهمت الموضوع شلون صرفاني. ياسر. شبيك ياسر؟ يعني بنيه بعدها هسه مبتدئة وبعدها جديده، وغير نشجعها ياسر. وذا حكيت شنو يعني؟ وضحكت عليها، نرفزتيها وقامت تغلط علينا. انت ما ضحك عليها ما توصل هالمرحلة هاي. ها استاذ، okay حبيبي، بس اعطيها اجورها وتطلع. شنو انطيني اجوري؟ مو عيب هذا الحكي ياسر؟ هسه داليا، احنا اصدقاء، بس يلا هاي خلاص، وانت شو جاي على شنو جايه؟ اني اصلا اني حكيت وياكم موضوع اجور. ما يخالف داليا، هاي خلاص، وغير هي العاد شنو واحد. لا، ما اقبل. انت اصلا اول ما جيتي سالتي على اجور داليا. اني؟ اي، انت اول ما جيتي سالتي، قلتي ايش قد المبلغ؟ معقولة ياسر؟ هسه احلف احلف. هسه بدي اقول لك شنو قاعد جهال احنا بالمدرسه. هاي شبيك ياسر؟ داليا، خربتي البرنامج مالتي. ياسر، شنو خربت البرنامج؟ جايبيكم وحده ما اعرف شلون تحكي. لا تعلين صوتك يمي داليا، لا تعلين صوتك علي، okay؟ صوتك ما طويل هيك وعالي. شنو عالي؟ لا، وين يصير بيك؟ مو زين اني جايبك، لا داليا، مو زين جايبك اني. دروح. لا، احترمي نفسك داليا، مو تدفعيني، okay؟ احترمي نفسك، ما تدفعيني، okay؟ يلا يلا. هاي على من؟ اعطوها اجورها، يلا. شنو اعطوني اجوري؟ يلا اعطوها اجورها. انا محتاجه اجورك؟ كروه اعطوها، كروه اعطوها مال لا والله. مال رجعه، يلا. شنو ما عندي سيارة لو محتاجه اجورك الفاشله؟ يلا البنزين اعطوها، يلا يلا. ياسر. يلا رجعني. ياسر، عيب عليك، من هنا الولد المصورين. شو تسوين؟ عيب علي شنو؟ عيب عليك انت، وانت تعرفين عيب؟ شنو تعرفين عيب؟ تعرفين عيب انت؟ احترم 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 نفسك عاد. ها ضربتيني هسه، okay، ماني ما اريد اضربك. ايش حدك تضربني؟ لا، ما اريد اضربك. ايش حدك تضربني؟ لا، ما الدنيا على راسك. شو تسوي لي؟ شو تسوين؟ شو تسوي؟ يلا شو تسوين؟ لا، اريد اشوف شو تسوين. يلا. شنو ما تحترم احد انت؟ يلا. شنو ياسر يمد ايده؟ شنو من يمد ايده؟ هسه افلش وجهك، يلا يلا. تفلش وجه من؟ ايه، افلش وجهك. متأكد؟ اي، متأكد، يلا. اسوي وجهك شوارع هسه؟ اوه، بأمانة بغداد، العفو، يلا يلا يلا. روح بابا. هاي مديت ايدك مرت اللخ اكسرها، okay داليا؟ مرت اللخ، مرت اللخ، مرت اللخ. اوه، بعد شو اسوي هسه هاي؟ وخر عاد من وجهي. يلا برا، يلا، والله حقهم يحكون ما عليك. اطلع برا ولو تموت، يلا قاعدة يحكون هنا. عليك انت، هذا الحكي كله صح عليك. احترم نفسك. لا، الحكي كله يحكون صحيح عليك، okay؟ حقي انا صدق انا جايبك هنا. شنو انت جايبني هنا؟ منو انت؟ انت منو انت؟ انت منو؟ لا، انت منو انت؟ مني قلبك انت؟ مو زين انا قلبتك؟ يلا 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 يلا. هاي شنو؟ شو يصطحين جاي يمي، يلا. احترم نفسك، احترم احترم نفسك. استغفر الله عاد. العظيم، استغفر الله العظيم. يلا طوى كروه. شنو طول كروه؟ طوى كروه، طوى كروه، يلا. شنو طول كروه؟ استغفر الله العظيم، استغفر الله. حكاية واحدة حق لك اياها. امشي. امشي انت، يلا. لا تخليني الساعة. شو تسوي؟ امشي. okay، استغفر الله العظيم، يلا برا. طني عوده، وين استفليكو مالتي؟ الاستفليكو وينه؟ انطيني فد شي، انطيني فد شي. الاستفليكو وينه؟ بس انطيني. الاستفليكو ما وين انت اعطيني. استغفر الله، استغفر الله العظيم، بشب، استغفر الله العظيم. لا، مو الاستفليكو، اريد مالتي وين؟ تفاليك بعينك. يلا. افتح. داليا، شوف داليا، داليا، شوف داليا، داليا كان خفيف، داليا والنبي وش ذا اللي حبيبي، اسف، وهاي كذابة، هاي كلها شيء. تعال دلو. لا ياسر. وش حبيبي، اسف. جزء سوالفي. يا يما، ايديها ثقيله، ما احكي، ايديها كلش ثقيله. تعال حبيبتي، اسف كلش ابويا، يا يابا، ما احكي. من دمعت. انا خفت عليها. شفتيني من دمعت من وراك؟ والله انقهرت. انقهرت عليك، انقهرت عليك. حبيبتي يا وفاء قلبي، بالعكس. مصطلحة. طبعا على فكره. طبعا حلو البرنامج والله، خوش علي ياسر. على فكره، كل الحكي هذا طلع احنا ملفقين. مفبرك. كله مفبرك، والحكي اللي حكيت عليك مع صديقاتك كله كذب. كذب. انا بس اغثك، okay؟ وهاي مال كريستيانو احنا حاطين.